مش قلت لك ان انا مش قده؟ هو مين؟ عزت. ايه دخل عزت في كده؟ رفدوك من شغلك ولفقوا قضيه لوالدك ولسه مش عايز تصدق. من حقهم انهم يرفضوني، لان اول 3 اشهر المؤاخذة بيكون تحت الاختبار وعرضه انهم يستغنوا عنه. قضيه والدي غلطه في حسابات المخزن، بكره تبان وتظهر براءته. طب يلا روح عشان تطمن والدتك واخواتك. روح انت، انا هتمشى شويه وبعدين اوصل للمحامي. الترمال راح شبرا منين يا ولا؟ يا اخي قول نومك ثواب، كتكني انت وهو وانت زي البغل، بغل انت وهو. الحقوني العالم، السراق، الجاكيتة، العصاية. بتنفذ دلوقتي يا فندم. مش عايز اي غلط المره الجايه. اتفضل. حاضر. هنا السيد عبد الحميد يا فندم. هي دي؟ ايوه يا سعاده البيه. ربنا ينتقم منك يا مفتريه. في ايه حضره الضابط؟ يا خرابي كمان بتستعبطي؟ مش عارفه عملت ايه بيه؟ انت اخدتي اللي واقفه جنبك دي لشقه الجماعه عزاب؟ انا عمري ما شفتها. يا لهوي يا لهوي، وكمان بتكدبي؟ اه منك يا مجرمه. اه اسكتي انت خالص. اسكت ازاي يا سعاده البيه؟ اذا كانت هي اللي ضحكت عليا وخدعتني. قالت تعالي معايا نزور واحده صاحبتي وهنمشي على طول. ولما رحت هناك اتحججت انها تنزل تعمل تليفون وترجع بسرعه. اتريها اتريها يا سعاده البيه، كانت بتبيعني اللي في الشقه. والله ابدا، انا عمري ما شفتها في حياتي. انت بتكذب. انت متهمه بالتحريض على الدعاره. انا مش ممكن، انا ما اعرفهاش ما اعرفهاش. طب انت للواد اللي كان بالشقه. انا نزلت من البيت رحت الجامعه واختي موصلاني بنفسها وحضرت كل المحاضرات حتى سالوا زمايلي. انت
تعرف البت دي؟ ايه اللي اعرفها؟ ما هي دي اللي جابت لي البلوى لحد البيت. جالك كلام يا ساعة البيه؟ حتى ده كمان عمري ما اعرفه ولا شفته. دلوقتي عمرك ما تعرفيني ولا شفتيني؟ شاطرة بس تصحيني من النوم وتقولي لي جايبة لك هدية؟ هي دي بقى الهدية؟ شوفي يا بت، بدل التمثيل اللي بتمثليه ده اعترفي احسن وخلصيني. اعترف بإيه؟ أنا ما أعرفش حاجة، أعرفه. بلاش أفوت. أختي بريئة، وحضرتك والأساتذة عارفين قد إيه سمعتنا كويسة. ما تحاوليش يا بنتي تقنعيني ببرائتها، لأن القضية مش في إيدي، أنا عميد كلية وبس. وأنا يعني إذا كنت بعتلك فده علشان تعرفي إن مستقبلها في خطر إذا القضية ثبتت عليها. طبعًا يعني في الحالة دي الكلية هتفصلها ومستقبلها هيضيع. صدقت بقى إننا مش قده؟ حنان لازم نفكر بهدوء. نفكر في إيه تاني؟ رفدوك من شغلك وأنت مظنون، والدك في السجن وهو مظلوم، واختي مستقبلها هيضيع وهي مظلومه. هو ده عزت اللي انت ما تعرفوش، وهو ده جبروت اللي مالوش حدود. ارحمي نفسك طيب. ارحمني انت وسيبني في حالي، وكفايه اللي جرالك وجراي. اللي جرالي مش مهم، لاني بحبك. لسه هتتكلم تاني عن الحب؟ مش قلت لك ان خلاص ملوش وجود في حياتنا؟ الحب عمره ما يموت، المهم الصبر والامل. يا ريتك سمعت كلامي وصدقتني لما قلت لك ان طريقي غير طريقك. كنت وفرت عليا وعليك مشوار طويل ملوش نهايه.